تحمي البشرة من أضرار أشعة الشمس على البشرة. وكذلك تعتبر علاج لحب الشباب، حيث تحتوي على العديد من الأحماض الدهنية التي تعزز الشفاء وعلاج حب الشباب، كما أنها تعالج الطفح الجلدي وعلامات التمدد والحروق ولدغات الصقيع وعضات الحشرات وقدم الرياضيين والبقع على البشرة. كذلك تساعد في وضع زبدة الشيا قبل